اعطيني طنبك. شو ها؟ شدي براغي حنكك واحكي على البلدي. اطلع من راسي ولا احسن ما كمبرك على تقيل هلا. انت بدك تكمبريني؟ طب احكي سوري احكي. اعطيني تنباك. ايه ناولنا هون ابرعت. تكرم علام، تفضل. دقيقة بدي ارجع اسمعها شو هي. تنباك خلصني. يلا خدي. شو ها؟ بدي تنباك للدكتورة أنا. شو هاد؟ صنع في سوريا والنفس بيصنع جمال. يخرب ذوقك شو محتال. يلا هاتي المصاري يلا. لك يلا. ساك وضريب. يلا. وانت حاجتك ببجي حتخرب راسها. ايه انا حكي بالطعمة. عود ابيك عود. شد ايدك انت يا ولد. عمرك معلم.